المفروض اتجوز حد انا بحبه، مش عشان عديت ال30 وخلاص. لا، علشان مش هتجوز او هقضي بقيه حياتي مع حد لمجرد ان انا كبرت. ما ينفعش اي حد يجيني وخلاص، المهم ان انا اسم ان انا متزوجه. لا اكيد طبعا، لا لا، ولا 30 ولا 70. ما اتجوزت اي حد لاني ما عنديش الاسباب اللي تخليني ان انا اتنزل ان انا اتجوز اي جوزه والسلام. لا يعني مش هتجوز اي حد وخلاص عشان انا كبرت، يعني ممكن اعيش لوحدي عادي. مش لازم عشان عديت ال30 يبقى لازم اتجوز يعني. اكيد لا، عايش لوحدي احسن واشتغل بقى وحقق اللي انا عايزاه. طبعا لا، ما اتجوزش عشان هو مش جوازه السلام، علشان انا عندي عيش لوحدي والاقي حاجات اسعد بيها نفسي احسن ما اعيش طول عمري دمي محروق عشان اتجوزت وخلاص.